مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. بزاف منكم يتسائلوا كيفاش قدرتي تحلي اتولي، وشنو هي المدة اللي قدرتي تحلي فيها اتولي، كيفاش بديتي خطواتك دوقو دوقو. انا مع العلم بديت من الصفر، يعني بديت من الصفر، كان عندي برك معلومات في الخياطة، كنت قريت درت ديبلوم وجبت ديبلوم قريت، بصح ما كان عندي ناقص ال pratique بزاف. اليوم جبت لكم يا حبيباتي الغاليات اسرار واحد ما يمده لكم، هذه في بداياتي انا كيفاش بديت وكيفاش قدرت نتطور وكيفاش طحت ونط. اليوم كامل راح نديره لكم في هذا la vidéo. الا حبيتوا انكم تولوا اصحاب ورشات خياطة، اصحاب ماركات خياطة، نقول لكم حبيباتي ما تزابوش الفيديو واشتركوا في القناة، اكيد اكيد راح تحققوا الحلم تاعكم باذن الله. وقبل ما نبدا la vidéo، قبل ما نبدا الخطوات اللي وسيت فيها، نقول لكم حبيباتي ثقي بروحك، قد ما ثقتي بروحك بلي راح تقدري وراح توصلي راح توصلي. اذا كنتي تقولي انا ما نقدرش، انا ماشي كيما فلانه، انا ماشي كيما علانه، انا jamais راح تلحقي. قولي انا نقدر، دائما قولي انا نقدر، وعلاه فلانه قدرت، وعلاه فلانه قدرت، وعلاه هذيك، وعلاه انايا واش خصني انا باش ما نقدرش، هي الاخرى قدرت. شوفوا حبيباتي، الحاجة الاولى اللي نقول لكم عليها الثقة في النفس. ثقي بنفسك يا اختي العزيزة باللي انت تقدري، تقدري ايه تقدري. اليوم راكي والو، غدوه تقدري تخيطي سواغي، انعم ايه تقدري تخيطي costume، انعم ايه اختي العزيزة، بعد غدوه راح تقدري. برك دعمي روحك نفسيا، parce que الحالة النفسية تاع الانسان تعاونوا بزاف. الخطوة الثانية engagez وما تخافيش، واحد ما يجي يقول لك ما تقدريش، engagez في خدماتك حبيبتي. انا كي بديت كانوا عندي بزاف ناس تقول لي ما تقدريش قعدي الاخر، mais انا قعدت مع روحي علاه انا ما نقدرش، علاه انا parce que نربي، parce que عندي ولادي، parce que وعلاه انا ما نقدرش، وعلاه فلانه قدرت فلانه قدرت انا ما نقدرش. engagez في الحاجة، تجيك حاجة ما تخافيش من الخسارة، parce que اي حاجة في الدنيا فيها ربح فيها خسارة. انت كي تغرسي الشجر تقدر تجي الشتا تخرب لك الوقت ماشي وقتها. دوالي كاين شحال من عام خسروا لهم بي، بصح يقعدوا كل عام يخدموا ويجيبوا الخدامين ويصرفوا ويخلوا كل شيء على ربي. ربي كي يكتب لك حاجة انت سعاي سعي وخليها على ربي، دايما توكلي، قولي راني نتوكل على ربي، راني نتوكل على ربي. وش بيكم انكم تخافوا لدرجة انك تبداي مشروع؟ علاه تخافي؟ زوج دورو هذوك يقول لك يلعبوهم هذوك زوج دورو، قادرين يجيبوا لك الملايين والملاير وقادرين يقعدوا هما ويتصرفوا يروحوا هكا برك. بداي حبيبتي، بداي، ال coffre تاعك راه معمر ذهب وانتي قاعدة تقولي ما عنديش دراهم. روحي بيعي gourmette صغيرة تقدري تبداي بها مشروعك. انا نقول لك خياطة ماشي خياطة، تبداي مشروعك، تبداي مشروعك اختي العزيزة. علاه راكي تسناي؟ علاه تقولي ما كاش دراهم؟ علاه راكي تقولي ما نقدرش؟ علاه راكي تقولي مازال؟ علاه؟ لا ما فهمتكش، انا ما فهمتش. كي يجوني في commentaire خفت، علاه تخافي؟ زوج دورو تخافي عليهم؟ ناس راهم يخسروا حياتهم، راهم يريسكو، ناس راهم يخسروا الملاير في الدوالي، راهم يخسروا الملاير في تشينا، راهم يخسروا ويروح لهم كل شيء هباء، وعام الجاي عام اللي من هيك يزيدوا يعاودوا. وش بيكي حبيبتي؟ الناس راهي تسلف وتبدا وانتي مازالكي قاعدة هكاك في بلاصتك، عبالك ما حاش تبوجي من بلاصتك، راح تقعدي ديما في هذيك الدوامة وهذيك الدائرة اللي راكي فيها، راح تقعدي في هذيك الشهرين اللي راه يجيبها راجلك تخلص لك قبل الشهر، ومن بعد تروحي تسلفي، ومن بعد دائما راكي تدوري في واحد الدورة، راكي في الكرا، راكي في دار العائلة، راكي عايشه ميزيريه وراكي قاعدة صابره على حياتك، والناس راهي تطلع وراهي دير، وانت تقولي ايه انا ما كتبليش لربي. لا لا، ماشي ربي اللي ما كتبلكش اختي العزيزة، انتي اللي ما سعيتيش باش ربي يكتب لك الحاجة المليحه. ربي ما يقولناش ربعوا يديكم وقعدوا اسعاي، قعدي تسعاي. انا شحال مرة خسرت وتعلمت وذقت مرارة الخسارة باش ذقت طعم النجاح. ما نقولكش راح تخسري شحال مرة كي تبداي، لا لا، بالك راح تربحي من اول مرة. انا parce que ما كاش، ما كنتش نتبع قنوات، ما كاش اللي ينصحني، كاين غير اللي كان يطيحني ويزيد عليا ويزيد عليا، المرض مرضت، بصح malgré tout ما استسلمتش، قلت لازم نلحق، ومازال ما لحقت الغاية تاعي، ال but تاعي. شوفوا اللي كاين حاجة يقول لك اقضوا حوائجكم في السر والكتمان. انايا ما نقدرش نجي نقول كل شيء واش حبيت ندير في ال social media، حتى ان شاء الله ربي يزيد يطلعني هذيك المرتبة اللي حبيتها ونحكي فيها. OK فهمنا. الانسان الحاجة كي يبدا مشروعه ما يحسش باللي عنده budget كبير ويقعد يصرف ونروح عند فلانه وفلتانه ونشري هذه ونشري هذه. اكيد قد ما كان عندك دراهم قد ما تزيدي تشحي باش تكبري المشروع تاعك، mais ما تفشليش. ابداي حبيبتي، ابداي، عندك خاتم، استخيري ربي سبحانه وقولي اللهم اني اتوكل عليك في هذا المشروع، وابداي مشروعك اختي العزيزه. عندك مليونك حطاتو، ابداي ابداي ابداي، نجحي في الحياة هذه. علاه راكي ترقدي وتعدي وتنوضي، تعدي ترقدي وتسني هذاك الراجل اللي يجي يجيب لك القضيان هذاك، تروحي طيبي العشاء، وراه حياتك هك هك دوامه، راكي عايشه هذيك الدوامه. وش بيكي حبيبتي؟ وش بيكي؟ وين احلامك كي كنتي صغيره؟ وش كنتي تحلمي ديري؟ ما كنتيش تحلمي تنجحي وتطلعي؟ ما كنتيش تحلمي ذاك الحلم؟ ما كاش اللي فينا ما نجحتش، ما حلمتش انها تكون ناجحه، لكن ربي ما كتبلهاش هذاك الوقت. بالك كانوا عندها عوائق، بالك كانت صغيره، بالك ضيعت هذاك الشيء. بصح ماشي trop tard حبيبتي، ماشي trop tard عليك. ابداي ابداي ثم ابداي. خطوة اخرى اختي، شدي ورقه، ماشي ورقه، كراس وستيلو، وكتبي اهدافك. زعما انا راح نبدا collection تاعي ندير فيها اربع الوان، اللون كذا كذا كذا، راح نخلص الخياطة الا ما كنتيش خياطة كذا وكذا، راح نشري القماش بكذا وكذا، راح نربح في هذا الشيء كذا وكذا. دايما لازم تماركي كل حاجة صغيرة وكبيره، وتكتبي التوصيل كي تعطيه لك شركة التوصيل، تكتبي في هذاك الكراس هاك باش يجيك ساهل، ماشي كل مرة تدخلي لل système، روحي شوفي التوصيل، روحي شوفي التوصيل. تكتبي التوصيل كي يجيك انسان يقول لك انا مولاي فلانيه، حتى تحفظ هذيك المنطقه، تروحي تشوفي في بلاصة تاع التوصيل شحال راه يدير التوصيل للدار، شحال راه يدير للمكتب. تكتبي تاني فصل الصيف وش يليق له، الالوان اللي راهي tendance، تكتبي كلش حبيبتي، تنظمي روحك. هذا الشيء لازم كل وحده فيكم حبت تدير مشروع، النظام ثم النظام ثم النظام. تكتبي كراش واش خصك، واش تشري كل شهر، لازم لك les coupe-fils الا كنت خياطه، لازم لك المقاس، الخيوط اللي خصوك. دايما كل شيء يكون مكتوب ومدروس. شحال راكي تصرفي في الخيوط، شحال راكي تشري الخيوط. الا كانت الخيط كوبا تاع الخيط رخيصة ب1000 فرنك ولا 500، في جهة واحدة اخرى تروحي تمشي، الا كانت هذيك الجهة برك بعيدة تروحي تمشي هذيك المشية وما تركبيش في transport، وتبداي تمشي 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 حتى تلحقي لهذيك البلاصه، الا كانت bien sûr تقدري تمشي فيها وتشري بهذيك السومه، وما تشريش هذيك، تدخليش على جال 500، parce que هذيك ال 500 هي اللي راح تقدر تطلعك، وهذيك ال 500 هي اللي راح تقدر تحبطك. parce que في البدايات كل شيء تركزي، حتى السندوره تركزي فيها. صدقيني حبيبتي، الا ما ركزتيش هذه الاشياء اللي كنت انا خاطئه فيها مع الاول، على بها فشلت. دائما نقول 500، الكورسه هذه بهذه السومه معليش. دائما دائما كنت هذه الاشياء ما نديرلهاش قيمه، كي وليت نديرها قيمة دقت طعم النجاح. اصغر حاجة فيها، شوفي حتى الخيط شحال يخيط لك لازم تحسبيه. الخياطة كي تدي لها انت الخيط تحاسبيها على الخيط، شحال هذا الخيط وسالي شحال، فهمتي حبيبتي؟ ركزي على ابسط الاشياء واصغر الاشياء. ودائما كما قلت لكم، المعلومات المفيدة خليها لكم الاخر الفيديو. هذا الشيء اللي ركزتي عليه حبيبتي، ولا انت راكي بديتي مشروعك وما كيش مركزه، نقول لك غير غلطه. شتي كي تكون 60 دورو، هذيك 60 دورو والله حبيبتي في المشروع وفي التجاره. على كي تروحي des fois تقولي لهم نقصوا لي، يقولوا لكم ما نقدروش يقطعوها لك. نهار يكونوا قادرين ينقصوا لك هذيك ال 5000، هذيك ال 10000، نهار ما يكونوش قادرين وكان ديري كون ما يبيعوهاش الحاجة ما ينقصوا لكش. وصلنا نهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. نقول لكم الى.